الفيديو اللي جبت لكم اليوم واحد l'accident الخيال العلمي، انت تبع معايا باش تفهم. كيف ما كتشوفوا هنا في l'image، نبداوها بعدا. ها انت كتجي الطوموبيل هادي، كتجي الطوموبيل كتوقف، جات لواحد ال croisement كتوقف باش يشوف شكون اللي في اليمين شكون اللي في اليسار عاد يزيد، سواء كان عنده stop سواء ما كانش عنده، يعني راد البال. هاد مول الموتور، وكاين هاد مول الموتور هنا كيهضر مع صاحبو. تبعوا الفيلم. بو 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 على سرعة باش غادي، ما يمكنش تكون غادي بهاد السرعة في هاد الزناقي بحال هكا صاحبي، لا يمكن. شمو الموتور مسكين صاحبو تا هو. يا ربي السلامة، يا ربي السلامة. نجي واحد القضية اللي لاحظت فيها في هاد الفيديو، على شو هاد خونا، ردوا البال مع هاد خونا هذا مول الموتور، ردوا البال مع شنو غادي يدير. ردوا لي مع البال مع خونا كي غيمنع، شو فهمت شنو طاري كدا. المهم خوتي انا ماشي سوقي، الله يعاون مشى. اش نقول لكم اخوان، تكيسوا العبرة من هذا الفيديو، وبنادم يتكيس اخويا ويسوق بشوية. راه دابا فهمتي، دابا هذا شوف شحال، شوف هاد خوتنا شكون اللي مات شكون اللي بعدا هو هذا اللي صايق 100% ما غيكونش باقي حي، 100% الله يرحمه. وهادو اللي هنا شوف واش يكونوا بخير، واش يدي مع شي اعاقه شي عام مستديمه. اخوان تكايسوا تكايسوا غير بشوية.